بالمحمود انا ضرب درت الخدمة، هاك جرب لي هادو اللي في اللائحة. وهذا بقاو نجربوا فيهم، هذا راه طيبناهم المرة اللي فاتت جربناهم. واش انت غنوحلو معاك بن محمود؟ قلت لك جربهم جربهم ولا واش ما غادي تبقاو تجربوا فينا حنا طروبيات؟ راه كاس افريقيا بقى لي والو، خاصنا نتحطوا في اللائحة الرسمية، والمنتخب راه ما فيهش الرسمية. عندك غتاكل، ما عندكش انا جيت. انت لا ما عندكش تاكل ولا ما عندكش نعطيوك فرصة برومو كاع. فين كاين المشكل؟ لا ما كاين حتى مشكل. يلا جلس، غنبداو بالقوال. الحرار اخيرا غنلعب مع مراكو. على مع من كنتي كتلعب؟ مع المغرب. واش نتوما باغيين تسطيوني ولا شنو؟ واش هادشي فيه مراكو وفيه المغرب؟ راهم بحال بحال. كمل كمل coach، هادو راه تيصحابونا زايدين لوكش بوكس. انا كاين بعدا، كاين حتى مخرجك لينا الطبيب في l'ordonnance وما غاديش نكتبوك. راه كاين تا وناحي، وناحي تا هو كاين. شكون انت تصدمتي؟ وناحي راه يلاه مشى لجيرونا. عرفتي وناحي اش دار ولا لا؟ اش دار؟ جاو عروض خيالية من السعودية وما بغاش يمشي يتبع الفلوس، بغى يبقى في اوروبا باش يتنافس على بلاصتو في المنتخب. وتجي انت تقول لي شنو داير وانا راه ما قلت لك والو. حتى انا ما قلت لك والو. عجلس غندوزو الدراري اللي كانوا معانا ودابا ما كاينينش. علاش؟ زراوي اصابه، ادم ازنو اصابه، زلزولي اصابه، سفيان الرحيمي اصاباش. كيفاش كيفاش كيفاش؟ والله ما عرفنا كيفاش. ما علينا، راه الكرواني انا. الله اكبر، ربي كبير. اخيرا رجعت المنتخب. وعلى سلامتك، غتكون دابا درتي عقلك. بن محمود test test. الله الله دابا. صافي بارك عليه، راه دار عقله. على سلامتك وهنيئا لك. Bonjour, comment vas-tu؟ Je viens d'arriver والله. مرحبا بك دراري. وائل العناوي يلاه جبناه، باقي بونيطه. وليد غيلعب معانا ولا تا هو غادي نرسموه؟ غنشوفوا المرابط اللي بغى يتعامل معاه في البلاصة. ما علينا. زيد بن محمود باقي شي حاجة؟ باقي عاد الدراري اللي عيطتي عليهم بقى فيهم الحال. علاش غيبقى فيهم الحال؟ راه انشيلوتي حط اللائحة، عيط لا على نيمار لا على رودري لا على فيني لا على اندريك وهانيه. فين كاين المشكل؟ المشكل هو كاس افريقيا جاي عندنا وخاصنا نديو عاود نرجعو لنفس الكاسيطه. راه الانجليز عندها شلب وكل لعابه وعمرها دات اليورو. حنا مالنا ومال الانجليز اصاحبي؟ 49 عام ما ديناه، خاصنا نديو هاد العام. غنديو، غاتيقوا فيا وغتشوفوا حكيمي هاز اللقب. ياو صافي دابا ما بقاش حكيم ولا حكيمي.